Bonjour mes élèves, اليوم غادي نشوفوا la page 24 من الكتاب المدرسي le nouvel espace de français pour la 4e année de l'enseignement primaire. D'accord? عندنا un texte. D'accord? نص. Le titre ديالو La Tour Mohammed VI, يعني برج محمد السادس. Mais avant de lire le texte, nous allons répondre aux questions de l'observation, comme d'habitude. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. Que représente la photo? السؤال الأول. Que représente la photo? شنو كتمثل لنا الصورة هذه؟ الصورة هذه قلنا ديال la tour محمد 6. D'accord? La photo représente la tour محمد 6. برج محمد السادس. D'accord? Quel est le titre du texte? شنو هو العنوان ديال النص؟ العنوان قلنا هو La Tour محمد 6. D'accord, la tour Mohammed VI. La troisième question. D'après le titre et la photo, يعني انطلاقا من العنوان اللي هو la tour Mohammed VI ولا فوتو ديالنا هنايا هذه. D'accord. Sur quoi le texte nous informera-t-il à ton avis? يعني علاش غادي يهضرنا النص ولا شنو المعلومات اللي غادي يعطينا النص؟ على من غادي يهضرنا النص في نظرك انت؟ D'accord? يعني d'après le titre والصورة. Le titre قلنا هي la tour Mohammed 6 ou la photo représente la tour Mohammed 6. Donc, il s'agit ou bien le texte nous informera sur un monument peut-être. D'accord? هذا غير une hypothèse. عاد غنقراو النص. D'accord? غنديرو il s'agit d'un monument. نقدر هضرنا على واحد المعلمة اللي سميتها برج محمد السادس. D'accord? Il s'agit d'un monument. نقراو دابا لو تكست ديالنا après نشرحوه. La tour Mohammed VI. Le roi Mohammed VI a présidé le jeudi 1er novembre 2018 la cérémonie de lancement officiel des travaux de construction de la tour Mohammed VI. Cette tour est la plus haute en Afrique, d'une hauteur de 250 mètres. Elle est composée de 55 étages et comporte des bureaux, des appartements, un hôtel, un observatoire. C'est vraiment un bijou fait à la forme d'une fusée très élégante. Nous sommes très fiers de pouvoir la construire et de démarrer maintenant, déclare le directeur général des travaux. D'accord? D'après reportage de ZEM le 1er novembre 2018. يعني هاد لا طور هادي يعني دوزيام القناه الثانيه دارت عليها روبورتاج. داكوغ نهار ديال التدشين ديال انطلاقه الاشغال ديال هاد المعلمه هادي. برج محمد السادس. لو روا محمد السادس الملك محمد السادس ترأس يوم الخميس فاتح نوفمبر 2018 لا سيريموني يعني الحفل ديال الاعلان الانطلاقه الرسميه ديال الاشغال ديال البناء ديال هاد لا طور هادي محمد السادس. يعني نهار الخميس 1 نوفمبر يعني الملك ترأس ديك الحفل باش غادي يعلنوا على الانطلاقه الرسميه ديال الاشغال ديال هاد البرج هذا. Cette tour est la plus haute en Afrique. وهاد البرج هذه هي اعلى يعني البناية الأعلى في إفريقيا. أعلى برج في إفريقيا. D'une hauteur de 250 متر. ديال العلو ديالها ارتفاع ديالها شحال؟ 250 متر. داكوغ كما كنشوفوا هنايا طويلة بزاف. العلو ديالها 250 متر. Elle est composée يعني مكونة de 55 étages. فيها
55 طابق. داكوغ، يعني 55 طابق. et comporte des bureaux، يعني وفيها تشتمل على مكاتب، des appartements يعني الشقق، un hôtel فندق et un observatoire يعني ومرصد ديال المراقبة. c'est vraiment un bijou fait à la forme d'une fusée، يعني إنها حقا جوهرة على شكل يعني صاروخ، très élégante، أنيقة جدا. nous sommes très fiers، يعني نحن فخورين جدا de pouvoir la construire، يعني يعني فخورين جدا لتمكننا من تشييدها وبنائها. et de démarrer maintenant، والانطلاق الآن، يعني نبداو دابا الأشغال ديال البناء ديالها. déclare le directeur général des travaux. شكون اللي قال لنا هذا الشيء كامل؟ هو المدير العام ديال هاد الاشغال هادو، يمكن في بهاد الاشغال المدير العام ديالها هو اللي قال لنا هاد الهضره هذه، هو اللي قال لنا سي فريمون ان بيجو fait à la forme d'une fusée très élégante. D'accord, nous sommes très fiers de pouvoir la construire et de démarrer maintenant. يعني هو اللي مترأس هاد الاشغال هذا كيقول بانهم فخورين من التمكن من بنائها والانطلاق الان في تشييدها. صافي، ندوزو لدابا je lis et je comprends. Je lis et je comprends. Quand la cérémonie de lancement officiel des travaux de construction de la tour Mohamed VI a-t-elle eu lieu؟ يعني فوقاش هاد الحفل ديال الانطلاق الرسمي ديال اشغال بناء لا طور محمد VI، يعني فوقاش كان الوقت ديالها، التاريخ ديال هاد الحفل هذا، التاريخ ديال الحفل ديال انطلاق الاشغال فوقاش كان لو جودي 1er novembre 2018. داكوغ، كتبوها غير هنايا، غادي نديرو لو جودي، ياك لو جودي 1er novembre، الفاتح من نوفمبر 2018. هذا هي التاريخ ديال الانطلاق ديال هاد الاشغال هادو. دو كومبيان d'étages se compose la tour محمد VI، يعني هاد البرج محمد السادس مكون من كم من طابق؟ شحال قلنا فيه؟ 55 étages. داكوغ، غادي نديرو elle est composée، d'accord، هاد la tour elle est composée de 55 étages، 55 طابقا. Quels sont les espaces qu'on trouve dans cette tour؟ شنو هما المرافق ولا المرافق اللي كنلقاو في هاد لا طور هادي، في هاد البرج؟ قلنا شنو كنلقاو؟ دي بيرو، داكوغ، دي بيرو. شنو اخر؟ دي زابارتمون، يعني شقق. شنو اخر؟ ان اوتيل، فيه فندق. D'accord, un hôtel. Et quoi d'autre? Un observatoire. Observatoire. Ça fait. La dernière question. Qui parle dans le dernier paragraphe du texte? قلنا هاد الفقرة الأخيرة شكون اللي كيتكلم فيها في النص هذا؟ شنو قلنا؟ déclare le directeur général des travaux، يعني هادشي كامل كيقولوا لنا le directeur général des travaux، يعني c'est le directeur général des travaux qui parle dans le dernier paragraphe. À propos de quoi? À propos de la tour Mohamed VI. صافي غادي نكتبوها هنايا، نكتبو c'est le directeur جنرال، يعني المدير العام ديال هاد الاشغال هادو، دي طرافو. صافي. ابروبو دو كوا؟ غادي دير ابروبو يعني حول، كيهضرنا ابروبو دو لا طور محمد VI.
tout simplement. صافي. page 25 فيها l'écriture j'écris et la copie. l'écriture et la copie. j'écris S. هنا S minuscule. غادي تتبع بحال هادشي اللي داير لك هنايا. غادي تتبع العدد ديال الخطوط اللي دايرين. غادي دير بحال هكا، غادي تطلع شويه وتهبط ترجعها للور بحال هكا. صافي بحال هكا. صافي غادي تكمل ليكريتور ديالك. هنايا ماجيسكول غادي تتبع كذلك كي دايرين بحال هكا. كتجي بحال هكا مدورها، كترجع تدور وتهبط نيشان وترجع تطلع. صافي هكا ترجع تهبط وترجع تدور. المهم انت غتاخد لو طون ديالك الكافي باش تجيك الكتابه زوينه ومقاده وتهبط هكا. صافي زيدكم وحده هكا. صافي بحال هكا. هنايا عطينا امو، عطينا سمير. غادي نكتبو سمير نفس الشيء هكا، تهبط وتدور. سمير. صافي سمير. عاوتاني نعاود وحده اخرى هنايا. صافي سمير. هنايا جو ريكوبي، نقول عندك اون فراز سمير et sa sœur sont satisfaits de cette visite. يعني فرحانين، سمير وختو فرحانين بهاد الزياره هادي. صافي غادي نكتب لكم وحده وانتم غادي تكملوا. سمير اي اس الصغيره كنديروا لها بحال هكا. داكوغ. اي سا سور. شتي عطينا الكلمات اللي فيهم اس بزاف. اي سا سور سون مالهم ils sont satisfaits فرحانين. هكا باش يبان لكم مزيان ils sont satisfaits. عاوتاني اس اف عندها جوج خطوط من التحت. satisfait de بقاش كيبان لكم دو cette visite. صافي بحال هكا. Samir et sa sœur sont satisfaits de cette visite. صافي mes chers élèves, à la prochaine séance, Inch'Allah.